كيف يمكنني الانتباه إلى ما أتناوله في رحلاتي؟ عندما تكون الرحلات والإجازات خارج المدينة أو في الخارج للأغراض السياحية، يتركز السفر والتسوق المكثف من أجل التعرف على القيم الثقافية للأماكن التي تمت زيارتها. عندما يتعلق الأمر بالأعمال التجارية، مع الأحداث التجارية مثل الاجتماعات والمؤتمرات وزيارات العملاء والمعارض. عندما يتعلق الأمر بأغراض الرياضة والهوايات، فإنها تستمر بوتيرة سريعة في وقت محدود مع الأنشطة الرياضية مثل التزلج والغوص. بطبيعة الحال، أثناء تجربة هذه الأنشطة المكثفة، ينخفض نظامنا الغذائي ووقت وجودة طعامنا. أخصائي التغذية زلال يلتشن وجدت السفر في النصائح الغذائية للمسافرين. يؤثر اختلاف التوقيت والمناخ أيضا على عملية التمثيل الغذائي لدينا في رحلات الطيران الطويلة. كما هو معلوم فإن إيقاع الجسم الطبيعي، والذي نسميه الساعة البيولوجية، يتم تعديله للنوم ليلا ويكون نشطا أثناء النهار. إذا حدث اضطراب في هذا التوازن لسبب ما، فإنه يؤدي إلى مشاكل مثل الإلهاء والإرهاق والضعف وفقدان الشهية. رحلة قصيرة إذا كان سيكون في الخارج، فإن ثقافة الطهي والطعام في البلد الذي نذهب إليه تؤثر علينا كثيرا، وعند الضرورة نواجه صورا سلبية. قبل أن تذهب في رحلة، يجب أن تأكل شيئا خفيفا، ليس ممتلئا جدا أو، على العكس من ذلك، لا تشعر بالجوع الشديد. يتسبب الضغط الذي تتعرض له الطائرة في فقد الماء. المشروبات التي تسبب فقدان السوائل. يجب الابتعاد عن المشروبات الكحولية والقهوة والشاي والكافيين. سيكون خيارا صحيا للوجبات تناول السندويشات المحضرة بالسلطة أو الخبز الكامل أثناء الرحلة. دعوا الوجبة الأخيرة قبل الطريق تكون غنية بالكربوهيدرات وقليلة البروتين. للتخلص من تأثير جيت لاج، تناول وجبات خفيفة في يوم الرحلة. في صباح اليوم التالي، احرص على تناول الأطعمة الغنية بالبروتين مثل الحليب والجبن والبيض على الإفطار وشرب الكثير من السوائل. إذا كنت تعانين من أي مرض استقلابي أو حالة مثل الحمل، فسوف يساعدك ذلك على تقليل المخاطر المحتملة من خلال التحدث إلى طبيبك قبل السفر. تأكد من التعرف على مأكولات المكان الذي ستسافر إليه مسبقا. على سبيل المثال، النكهات الشديدة للمطبخ الصيني، الحلو، المالح، الحامض، المر وأحيانا القليل يجتمعون معا، وزيت فول الصويا الذي يستخدمونه قد لا يناسب ذوقك. تهيمن الحشرات على الثقافة السنغافورية تغذية. طعام مطبوخ في الهواء الطلق. يمكن للفواكه الغريبة في الفلبين أو المأكولات البحرية في مطبخ الشرق الأقصى الأخرى أن تسبب الحساسية الغذائية والتسمم. إذا كنت ذاهبا إلى بلدان ذات عادات غذائية مختلفة تماما عن المطبخ التركي، فلا تتناول الأطعمة غير المطهية وغير المطبوخة وغير المطهية التي لها طعم ورائحة ومظهر مختلف، والتي لا نعرف محتواها. في رحلاتك إلى المناطق التي لا تؤخذ فيها قواعد النظافة في الاعتبار، يجب أن تفضل المياه المعبأة وعصائر الفاكهة المعلبة من العلامات التجارية المعروفة.
ولا تضيف الثلج إلى مشروباتك التي لا تعرف كيفية تحضيرها، حتى لو كان كذلك حار جدا. من الضروري أيضا أن تكون مدركا للأمراض التي يمكن أن تنتقل من حمامات السباحة والبحر ومكيفات الهواء. أكثر أمراض السفر شيوعا هي أمراض مثل الإسهال السياحي والكوليرا وحمى التيفود والالتهاب الرئوي. أثناء السفر يمكن أيضا أن تعاني من مشاكل معوية مثل الإمساك. يمكنك حل هذه المشكلة عن طريق تناول الفاكهة وتناول الأطعمة الغنية بالألياف وشرب الكثير من الماء. في الأماكن التي تسود فيها ثقافة المطبخ الغربي مثل أوروبا وأمريكا أو في المدن الكبرى حيث يكون السكان عالميا، خاصة في الفنادق ذات ال5 نجوم، ستتاح لك الفرصة لاختيار منتجات من العديد من ثقافات الطهي. وهنا تكمن المشكلة في منتجات البوفيه، الطعام الذي يتم تقديمه على مدار 24 ساعة في اليوم، والكحول غير المحدود، والذي يتم تقديمه في إطار البرنامج الشامل كليا، يؤثر سلبا على حدود الأكل والتغذية. يجب أن تكون متحكما في اختياراتك. بين الوجبات، يجب تجنب الكريمة، والمايونيز، ورقائق البطاطس، والتغميس، والمكسرات والأطعمة الدهنية الزائدة. تعتبر الفواكه والزبادي والمشمش المجفف والجوز وبسكويت الحبوب الكاملة مثالية للوجبات الخفيفة. إذا كان من الصعب العثور على هذه الأطعمة أثناء السفر، فيمكنك وضع حزمة أو عبوتين في حقيبتك. يجب تفضيل الخضار في إحدى وجبتين رئيسيتين. هنا يجب أن تختار طعامك بأسلوب طرق الطهي مثل الشوي والسلق. إذا كنت تخشى لحم الخنزير، فسيكون من الأنسب اختيار خيارات مثل دجاج، سمك، وسلطات، وخضروات وفواكه مسلوقة. يجب أن تكون حريصا على عدم تخطي وجبات الطعام. يجب أن تبدأ اليوم بإفطار جيد، بدلاً من عج البيض والجبن التي تحتوي على نسبة عالية جداً من الدهون والمنتجات الشهية. يمكنك اختيار إضافة الجبن قليل الدسم والبيض المسلوق والخيار والطماطم، أو حبوب الإفطار مثل الفاكهة الطازجة والشوفان والموزلي والحليب أو الزبادي. ومع ذلك، كن مستعداً للمفاجآت، فعادة ما تختلف عادات الإفطار في العديد من البلدان. على سبيل المثال، الفرنسيون لا يستهلكون الجبن على الفطور، لكن بعد الوجبة يتناول الأسبان الإفطار مرتين، بينما في الشرق الأقصى يبدأون يومهم بالأرز وحتى السمك. في الإجازات التي تتضمن إقامة نصف إقامة، فإن الخطأ الأكثر شيوعاً هو التركيز على وجبتين وتخطي الوجبات الخفيفة، خاصة في المنظمات التي يتم فيها تقديم خدمات البوفيه المفتوح في وجبات المساء. يزداد الميل إلى تناول الأطعمة الدهنية والحلوة الثقيلة مع الشعور بالجوع غير المنضبط. تذكر أن التغذية المتكررة وغير المنتظمة تؤدي إلى تسريع عملية التمثيل الغذائي، فضلاً عن التحكم في نسبة السكر في الدم. يمكنك تناول أطعمة مثل المعكرونة والبيتزا بمفردهما دون أي إضافات غذائية أخرى في أوقات الغداء، التي لا يتوفر فيها الكثير من الوقت، أو السلطات التي لا تحتوي على صلصات ثقيلة، أو منكهة بالليمون والتوابل، أو شطائر محضرة بلحم الديك الرومي، والتونة، والخضروات.
الخبز الكامل أو الحبوب الكاملة جيدة أيضا، ويمكن أن يكون خيارا. من الأفضل الابتعاد عن قوائم الوجبات السريعة التي تحتوي على سعرات حرارية ضخمة في كل جزء. في المساء، يجب تناول البروتينات عالية الجودة، واختيار اللحوم المشوية، والأسماك، والمعكرونة إلى جانب الدجاج، والسلطات بدلاً من الأرز، والخضروات المسلوقة، والمقبلات بالزبادي، والخضروات بزيت الزيتون، واختيار الفاكهة على وجبتك. المحار غني جداً بالسعرات الحرارية والكوليسترول. ربما يمكنك التمتع بهذه الحرية في الإجازة، بشرط أن تقتصر على وجبة واحدة. يجب استهلاك الكحول بطريقة خاضعة للرقابة. سيكون من المناسب أن تقصر نفسك على كأس. إذا فاتك هذا القياس، اشرب الكثير من الماء في اليوم التالي، وتناول السمك في الوجبات الرئيسية. والخضروات ذات الأوراق الخضراء الداكنة الغنية بالبوتاسيوم، وركز على الفاكهة كوجبات خفيفة. نظراً لأن الخضار يحتوي على نسبة عالية من البوتاسيوم، فإنه ينظم الدورة الليمفاوية ويساعد على إزالة الكحول بسرعة من الجسم. تأكد أيضاً من عدم تناول أي كحول آخر في ذلك اليوم.